تصور على ان 17 شخص كياخذوا اكثر من 3 المليار ديال الدولار باش يجيبوا لنا الاغنام ويبيعوها ب 5000 درهم للمغاربه. 17 شخص 17 شخص هما اللي استفدوا. من حزب حزب التجمع الوطني الاحرار وشي شويه من البام. شحال خداو شي 3 المليار ديال الدولار، 3 العام ديال المليار ديال الدولار من المال العام ديال المغاربه، من القوت اليومي ديال المغاربه. كون ما كانش الله ارحم بالشتاء حنا كنا مهددين غنفتحوا الروبيني كما كيقول العثماني وما غيخرجش الماء. شحال من درهم قلنا بالدرهم الدولار؟ ما كنعرفش نصرفوا، ولكن داك الشيء هائل، نقولوا شي 300 مليار ديال الدرهم يمكن. 17 شخص 19 من الاحرار. هذا فيها دعم ديال الاستيراد 500 درهم الراس على مر 3 سنوات، وفيها الاعفاءات الضريبيه خداوها 17. واش خصك تفتح تحقيق في هذا الشيء دابا؟ احنا مشينا للقضاء وكنتسناو الان انه يتفتح الباب ديال التحقيق في هذا الشيء. دابا على الشيء اللي كتقول صعيب، هذه المال العام الاستاذ، الملاير وبلاد كيدي فلوس ما يستحقهاش، وكاين اللي يسرق وكاين اللي ينهب. من غير هذا الشيء المغاربه تكرفصوا في هذه الاعياد وفي هذه الحوالي وما عيدوش وكذا، والناس فين خبات الحواله، خباتها تيدوز ذاك العيد الكبير. اذا حنا صرفنا هذه الفلوس باش نرخفوا على المغاربه في العيد الكبير. خدا 500 درهم ضرب في جيبو، هذه في جيبو، وشرى الراس بداك 500 600 درهم وباعوا ب 3000 و4000 درهم للمغاربه. يعني رابح مع الدوله، ما عندوش راس المال ديالو، هو كتجي زياده على هذا الشيء. الفضيحه الكبرى شنو هي ان هاد الناس كانوا كيتفاوضوا مع هاد الشركات بيع الاغنام قبل ما يخرج قرار الدعم، بمعنى عارفين ان المعلومه خرجت وهذه هي ماشي غير تضارب المصالح، هذا تناطح المصالح. هذه كارثه ان تكون عندك اصحابك تعطيهم المعلومه تقول لهم شوف من دابا واحد 3 شهور راه غيخرج واحد الدعم ديال 500 درهم. وكاين خصنا نفتحوا تحقيق على انه العديد من رؤوس الاغنام كانت واقفه في بعض الموانئ كتسنى يخرج القرار عاد تدخل. فهنا التحقيق فين خصو يشوف المفاوضات ديال البيع وقتاش بدات، لان هذه جريمه مكتمله الاركان ديال رئيس الحكومه، ان هناك معلومات كتخرج. وبالتالي كان من الطبيعي على ان جلاله الملك حفظه الله اولا دار القرار اللي هو المغاربه كلهم ارتاحوا ليه ديال الغاء العيد الكبير، علما ان خصنا محاسبه علاش وصلنا لالغاء العيد الكبير. علاش وصلنا لالغاء؟ فراسك دابا موريتانيا تصدر الاكباش الى الخارج، عندها رؤوس الاغنام تعد بالملايين، اللي هي مناخ صحراوي. سجل معايا، نيجيريا مناخ صحراوي، اسبانيا نفس المناخ المغربي، ماشي هذوك عندهم، احنا بيناتنا غير 6 كيلومتر، نفس المناخ، تصدر لنا الاغنام. اثيوبيا عندها الاكتفاء الذاتي وتصدر رؤوس الاغنام. وبالتالي بلا ما نكذبوا على المغاربه ونقولوا لهم اودي راه الجفاف هو الاساس، ها هي دول اليوم حنا كنمشيو نستوردوا من عندها.